السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. زي ما احنا شايفين هنعمل رسم ابعاد الاشخاص خطوة بخطوة مع بعض من البعيد للقريب، ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. يلا بينا. زي ما احنا شفنا قبل كده في دروس سابقة، برسم جسم الانسان زي ما قلنا وافكركم، اللي هو عبارة عن 8 رؤوس. اوكي، زي ما احنا شايفين كده انا برسمهم اهو، وهبدأ اطبق الخطوط الرئيسية لجسم الانسان عليهم. هو كروكي طبعا، سكتش يعني سريع، ونشوف هنعمله مع بعض ازاي. وبعد كده هننتقل الى ابعاد الاشخاص او البعيد والقريب، ونشوف هنرسمهم مع بعض ازاي. دي المفصلات اللي انا هرسمها دلوقتي. بذكركم بيها لان احنا عملناها قبل كده في دروس سابقة، عشان نتذكر ونشوف الجسم بيتعمل ازاي في تركيبه والتفاصيل بتاعته. هبدأ هنا هعمل مراحل الأبعاد بتاعت جسم الإنسان، وأبدأ من البعيد، وهبدأ تدريجيا لغاية ما أوصل للمستوى الأول اللي هو هيكون قدامي على طول، أو مستوى النظر بتاعي، ونشوف هنعملها مع بعض إزاي. لو أنا ببص أو بنظر للأبعد واحد، طبعا اللي قبليه بيخفي جزء منه، وهكذا، واللي قبله واللي قبله، لغاية ما أوصل للأول واحد هو اللي بيبقى واضح أكتر من اللي وراه.
هنا هرسم أبعاد جسم الإنسان بطريقة تانية وأوضح شوية من الأولى، ويا رب تعجبكم وتستفيدوا منها، ونشوف هنعملها مع بعض إزاي. هجيب هنا قلم اسود تحبير، وهبدأ احبر الخطوط اللي بالقلم الرصاص عشان تكون واضحة بالنسبة لكم وسهلة اللي انتوا تشوفوها، وان شاء الله تستفيدوا من الطريقة والخطوات، ورب يعجبكم ان شاء الله. وبكده درسنا انتهى زي ما احنا شايفين، وأتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه، وإن شاء الله أشوفكم في درس جديد من دروس الرسم والفنون التشكيلية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.